بالرغم ان منتجين ومخرجين كتير حاولوا يحصروه في دور الاغراء، الا انه قاوم وما اعتمدش لا على جسمه ولا على وسامته للوصول للناس. يلا رحبوا معايا بالرهيب العجيب مصطفى غريب. ازيك يا توفي؟ ازيك يا ابله فهيد؟ والله مبسوطه خالص انك معايا النهارده. وانا مبسوط اكتر ان انا هنا. يا روحي بموت انا في التيب اللي يتعضعض ده. بس ايه الحلاوه والخساسين اللي انت فيهم دي؟ تسلمي. انت مكسوف ولا ايه؟ انا مش هروح معاكي يعني. وانا خدتك لسه في حته؟ يعني تمام. لا نفك شويه. يلا. بس انا اول سؤال عايز اساله لك يا توفي. قولي. احنا يا توفي لما الدنيا بتقفل في وشنا بنتفرج عليك على غدا ابراهيم، انما انت لما بتتضايق بتتفرج على مين؟ على غدا ابراهيم. على العموم يا توفي، على قد ما انا زعلانه ان مفيش اشغال شقه السنه دي، الا اني مبسوطه قوي انك هتعمل اول بطوله ليك في رمضان. اسمه ايه المسلسل؟ لحد دلوقتي بحجر واحد. حجر واحد؟ اه. وليه واحد؟ ده الواحد محتاج على الاقل حجرين عشان دماغه تتسلطن. ماشي. طيب ومش خايف من المنافسه في رمضان؟ لا عادي يعني، تمام يعني، يا رب يكرم كل الناس. ده بيقول لك روجينا عامله بمسلسل هيكسر الدنيا على دماغنا. لا طبعا دي ستهم يعني. ده راجل مجامل خالص، قول عليا انا دماغي شمال وقال روجينا ستهم. طيب وعلى كده يا توفي جاي لي النهارده من زايد ولا من الشرقيه؟ انا جاي من زايد. ايه بطلت تروح الشرقيه ولا ايه؟ لا بروح لهم كتير. طب مش تجيب لقبلتك حاجه من الشرقيه وانت جاي؟ عايزه ايه؟ نفسك في ايه؟ نفسي برطمان سمنه بلدي، بطه محمره، قيرتين ارض. انت لو كنت دفعت حلو كنت جبت لك الحاجات دي. طيب مين ام بطه؟ دي جارتي. اصل كل ما يقول لهم هبوس مصطفى يقولوا لي اوعوا احسن ام بطه تاكلك. ايوه. ابتدت تقول لي اوعى تبوس. وبتسمع كلامها ولا بتستسلم للسيناريو؟ مش حوار ان انا عايز ابوظ، انا مش عاوز ابوظ عموما. فناوي تسمع كلام ام بطه؟ مش دايما يعني. لا عايز اسمع كلام. تسمع كلام ام بطه. لا بس انت احلى حاجه فيك يا توفي بصراحه انك اخدت مساحه خاصه بيك، بالرغم من انك عملت ادوار كتير اخر سنتين الا ان ليك بصمتك. الحمد لله. تعال نتفرج بقى على بصمتك. مصطفى غريب كل اللي اشتغلوا معاه حبوه، عشقوه، ضربوه، ربطوه، رفعوه وغسلوه، وجعوه، جروه وعلقوه، كهربوه، لسعوه، دقوه وحدفوه، فقسوه، هوشوه ورموه، قرصوه، سحلوه، حرموه وشقلبوه، عضوه، هبدوه ولزقوه. مصطفى غريب كفايه ارحموه. طب وليه بترضى بالبهدله دي؟ عشان هي اللي كانت بتيجي يعني ساعتها، فكان لازم اقبل. طب يا اخويا ما دام كده كده ما ترضى بقى بالبوسه، ما دام كده كده في الدور. خلي بالك لو كانت اتعرضت عليا يعني. طب يا توفي بعد المشوار والتعب ده كله مش آن الأوان بقى نلاقي لك عروسة ونفرح أم بطة؟ لما ربنا يأذن إن شاء الله. طيب وبتدور على إيه في عروسة أحلامك؟ مش عارف، بس يعني يبقى دمها خفيف طيبة، ما بتركز. وإيه مش عايزة تركز على إيه؟ عموما. ده عايز يلعب بديله. لا مش عشان كده والله، التركيز عموما مش حلو. طيب بص بقى بصراحة يا توفي، أنا مش ناوي أروحك النهاردة غير وأنت في قفص الزوجية. هتعملي إيه؟ ولا حاجة، عزمت لك 3 من صحباتي القرشانات قصدي الجميلات، وأنت عليك تختار واحدة منهم، وعلشان الشكل ما يأثرش على اختيارك أنت مش هتشوفهم، هتلمسهم بس، قصدي هتسمعهم بس. يلا جاهز؟ يلا. فلتبدأ فقرة غريب في الكوشة. طيب يا مصطفى، أنا دلوقتي هسأل البنات شوية أسئلة وأنت عليك تختار أكتر واحدة مناسبة ليك،
اتفقنا؟ اتفقنا. وانتوا يا بنات هتردوا على اسئلتي بصراحة. العلاقات الناجحة اساسها الصراحة. اتفقنا؟ اتفقنا. اوكي. بص كلهم من على وش القفص يا مصطفى. طيب اول حاجة عايزة كل واحدة فيكم تدينا نبذة عن نفسها وعن ماضيها. يلا نبتدي بنشوى. مساء الخير، أنا مدام نشوى ومن أشد المعجبين بيك يا مصطفى، وأتمنى يبقى لنا نصيب مع بعض. بس عايزة أعترف لك اعتراف صغير كده. هو أنت مش هتبقى أول راجل في حياتي ما انت ولا مدام نشوى. التاني ولا التالت ولا الرابع. بص، أنا اتطلقت مرتين وخلعت 5، ودلوقتي بدور على العريس الثامن. يا وعدي. هي يا مصطفى ايه رأيك؟ انت تستاهلي واحد احسن مني. ليه مش عايز تاخد واحدة عندها تجارب قبل كده؟ لا ده لو عندها معمل تجارب مش هتقوم جربت كلها. طيب على العموم انا مش عايزاك تتسرع. تعال نتعرف على الشوشو. هيا الشوشو، عايزة تصرحي مصطفى بايه؟ انا شوشو الشبح. انا بقى عكس مدام نشوى في كل حاجه. انا عمري ما ارتبطت في حياتي، اكمني يعني اخر 15 سنه كده كنت في السجن، بس طلعت حسن سير وسلوك. لا كفارة كفارة. هيا مصطفى اهو طلبك اهو، ست بكرتونتها لم دي يلمسها غالبا أحد. مسروقه لان كانت السن. هي ايه الصباحيه رأيك؟ هيبقى عيش وحلاوه فلا يعني ورينا الاوبشن التالت. تعال نشوف افروديت. وانتي يا افرو ايه حكايتك؟ اوكي، انا افروديت، انا مليونيرة وبزنس وومن. عشت طول حياتي بشتغل وبس، يعني ما عشت شبابي خالص. عندي 65 سنة، بس الدكتور قال لي ممكن يعمل فيس ليفت ويصغرني كده، يرجعني كام سنة لورا، يعني ابقى 55. انا شايفة افروديت دي لقطة. انا لو العمليات دي نجحت ممكن على فكره. يعني فيها كلام يعني. فيها امل وغنية ومش فاضل لها كتير في الدنيا. تورث بقى. تعمل حاجه لاخرتها بقى. عندك مانع ترتبط بواحدة اكبر منك اه بكتير؟ على العموم اول جولة خلصت، لازم تختار. هتاخد شوشو الشبح السوابق، ولا تبقى عريس نشوى الثامن، ولا تعيش مع افروديت اليومين اللي فاضلين لها؟ هو بجد مفيش لازم اختار؟ هي القضيه بتاعت شوشو ايه؟ قضيتها ايه؟ قضيتك ايه يا شوشو؟ يعني شويه كوكتيل ممنوعات كده يا ابله. ممنوعات. تجارة ممنوعات. هاتي افروديت. تاخد افروديت. كده افروديت معاها نقطة. تعال بقى ندخل الجولة التانية. هي فين افروديت؟ قاعدة هناك لسه بتتجهز لك. بتجهز لي؟ اصبر استنى. احنا هندخل هنا؟ يلا الجولة دي بقى هنعرف فيها كل واحدة بتدور على ايه في شريك حياتها. أنا عايزة واحد منفتح كده وجريء وما بيتكسفش. لا يا مدام نشوى، لا لا. مش عايز. انت مالك انت بقى، خش على الشبح. طب يلا يا شوشو، عايزة تعترفي بإيه؟ شوف بقى، انا شغل التمثيل بتاعك ده ما ينفعنيش، ما ياكلش معايا يعني. انا عايزه واحد متفرغ لي ويكون كده دراعي اليمين. عايزه واحد كده اعتمد عليه عشان اوديه العمليات بتاعتي. لا مصطفى جامد ويسد، ما تقلقيش. هي عايزه ايه؟ هي ايه العمليات اللي بتروحها دي؟ ممنوعات بتقولك. خليكي بقى تخش افروديت. يعني مش ممكن تعتزل الفن يا مصطفى لو حبيت شوشو؟ وهي تكمل في الاجرام يعني؟ ما هي عايزه واحد يتفرغ لها لاداره لا البيزنس. لا لا، خش على افروديت. حاسس ان افروديت بتقول حاجات احلى. بيحب الكبار. طيب يلا يا افروديتا. انا مش عايزة منه حاجة خالص. صوتك حلو. هو يؤمر ويقشر بس، هدلعه واصرف عليه، بس اهم حاجة يكون بيعرف يرقص بلد. هو انا اللي هرقص؟ امال هي هتصرف ليه؟
لا لا يا افروديت، لا، انا مش بعد الكبت ده انا اللي هرقص. ما هي برضو افروديت ركابها بايظه. لا، التلاتة طين. لازم تختار يا مصطفى. هي يا مصطفى. افروديت. انا عاجبني حماسكم تجاه افروديت يعني. فافروديت كده معاها نقطتين، وبكده تكون عروسة مصطفى هي افروديتا. لا الف مبروك يا مصطفى، يا زين ما اخترت. يلا روح بقى معاها خد صورة دلوقتي؟ طب ما نستنى بعد وتشوف العمليات عروستك. نخلص. يلا روح عشان تاخد معاها صورة. يلا مين بيعرف يزغرت؟ انتوا امها ولا ايه؟ لا يلا نسيب العرايس يتعرفوا على بعض وناخد احنا بريك.